السلام عليكم، أهلا فيكم في فيديو جديد. أنا بقدم قضايا وقصص حقيقية. اللي بيحب هذا النوع من القضايا لا ينسى يشترك بالقناة ويفعل زر التنبيهات ويضغط على إعجاب ليوصل الفيديو لعدد كبير من الناس. يلا نبدأ بقضية اليوم. Mazda Protege. What color was it? A burgundy Mazda Protege. Black gas is it? Black male? Yes, ma'am. Do you know which way he went? He did. Did he have any weapons, gun, anything? Yeah, he's got a gun. Got a gun. Yes, ma'am. في ليلة باردة من عام 1994 تحديدا يوم 25 أكتوبر، تلقت شرطة مقاطعة يونيون في ولاية ساوث كارولاينا مكالمة من رجل يدعى ديفيد بروك يقول فيها بأن امرأة طرقت باب بيتهم وهي تصرخ ساعدوني، رجل أسود سرق سيارتي وبها الأطفال. الشابة اللي طلبت المساعدة اسمها سوزان سميث، عمرها في هداك الوقت كان 23 سنة، أم لطفلين ومتزوجة من شاب اسمه ديفيد سميث. قبل ما أبدأ بسرد أحداث القضية حابة أتكلم شوي عن حياة سوزان. سوزان سميث عاشت طفولة معقدة، وهي بعمر ال6 سنوات والدها أنهى حياته، وبعدها بفترة أمها ليندا تزوجت من رجل آخر اسمه بيفرلي راسل. لما وصلت سوزان سن المراهقة بدأ زوج أمها بالاعتداء عليها، وهذا الشيء دخلها في حالة اكتئاب. اشتكت سوزان للمرشدة بالمدرسة وفعلا تم القبض عليه، ولكن لأنه زوج أمها رجل ذو نفوذ فوالده عضو ناشط بالحزب الجمهوري ما قدروا أنهم يثبتوا عليه شيء، وخرج من السجن كأن شيئا لم يكن. وعن قصة زواجها من ديفيد، ذكر ديفيد في مذكراته: أنا تعرفت على سوزان وهي بعمر 17 سنة، كانت شابة رغم صغر سنها إلا أنها كانت على علاقة بأكثر من رجل، وهو كان واحد منهم. رغم أنه كان مستمتع معاها إلا أنه ما كان يفكر جديا بالارتباط فيها. لكن في يوم جاءت سوزان وأخبرته بأنها حامل، وهذا الشيء خلى ديفيد يضطر أنه يرتبط فيها، وفعلا تزوجوا بعام 1991. بعد الزواج أنجبت سوزان طفليها مايكل وأليكس، لكن زواجها من ديفيد بلش ينهار، صار بينهم كتير مشاكل واللي أساسها كان المال. سوزان طلبت الطلاق وتركت البيت في سبتمبر عام 1994 وذهبت لتعيش عند أمها. هلأ خلينا نرجع للقضية اللي عشانها عملنا الفيديو. على الفور هرعت الشرطة للبيت اللي تلقت منه البلاغ لحتى تحقق مع الأم سوزان وتاخد منها معلومات أكتر، لأنه الموضوع فيه أطفال وكل دقيقة فيه مهمة. تم أيضا إبلاغ ديفيد والد الأطفال وأهل سوزان بالموضوع، وكلهم أجوا لمكان الحادث. وعلى رواية سوزان، قالت سوزان للشرطة أنها كانت تقود سيارتها ومعها الأطفال بالمقعد الخلفي في شارع جون دي لونغ. وقفت على إشارة ضوئية حمراء وكان وقتها الشارع خالي من السيارات. فجأة فتح رجل أسود ومعه مسدس باب السيارة ووجه مسدسه إليها وأمرها بالقيادة. تقول سوزان: بعدها قفزت من السيارة وأخذ الرجل السيارة وهرب ومعه أطفالي. بعد أن انتهت الشرطة من التحقيق مع سوزان، طلبت سوزان أن تذهب لبيت والدتها. يقول زوجها في مذكراته: ركبت سوزان معي السيارة، وفي الطريق لبيت والدتها طلبت مني شيء غريب. قالت: اسمع، من المحتمل أن يأتي توم فيندلاي لزيارتي، لا أريدك أن تغضب. كلامها صدمني. توم فيندلاي هو صديق سوزان الجديد الذي دخلت معه علاقة وهي لا تزال على ذمة زوجها. قلت لها: أطفالنا مفقودون وأنت تفكرين بصديقك. أنا لا يهمني من يأتي لزيارتك، أنا فقط أريد أطفالي. بعد أن أخذت الشرطة مواصفات الخاطف والسيارة وصور للأطفال، بدأت أكبر عملية بحث للعثور عن الأطفال بقيادة الشيرف هاورد ويلز. بحثوا حرفيا في كل مكان، وقامت مجموعة متطوعين بنسخ صور الخاطف والأطفال وتوزيعها على المارة.
can't sleep, I can't eat, I can't do anything but think about them. And ولا تزال سوزان سميث مستمرة بالظهور في اللقاءات التلفزيونية والصحفية، تناشد وترجو سارق السيارات الذي خطف أطفالها مايكل 3 سنوات وأليكس 14 شهر أن يعيدهم لها سالمين. And that they will return home safely. I want to say to my baby that your mama loves you so much, and your daddy and this whole family love you so much. And you guys have got to be strong because you are. I just know, I just feel in my heart that you're okay. The man, me and my wife plead to him to please return our children to us safely and unharmed. We love our children very much and we want them returned to us safe and sound. Pray even now for their safety. قال الشيرف ويلز هاورد بعد 9 أيام من البحث: لقد بحثنا في كل مكان ولم نجد أثرا للأطفال ولا حتى السيارة ولا الخاطف، وهذا ما جعل الشرطة تشك في قصة الأم سوزان سميث. Even folks in Union wonder about the both of you. They wonder if all of the truth of this story has been told. Susan, what do you say to that? I say that ردت سوزان على سؤال المذيع قائلة: نعم، أنا وربي نعلم أن هذه هي الحقيقة، ولا أعتقد أن هناك أحدا سيحب أطفالي أكثر مني، فأنا بالتأكيد لن أؤذيهم. الشرطة خطتها وتوجهوا للبحث في منزلها وأغراضها وبدأوا يراقبون طريقة كلامها بالمقابلات الصحفية والتلفزيونية، وهنا جاءت المفاجأة. بدأت أصابع الاتهام تتجه نحو الأبوين. قامت الشرطة بإخضاع الأبوين لاختبار كشف الكذب. ديفيد الأب أثبت الجهاز بأن ليس له علم بشيء، لكن سوزان فشلت في الاختبار، وكان السؤال الذي وجه لها: هل تعلمين مكان الأطفال؟ ارتبكت سوزان وفشلت في الإجابة. بعدها ضيقت الشرطة الخناق عليها حتى انهارت. وأخيرا بعد 9 أيام من البحث، في 3 نوفمبر عام 1994 توجهت سوزان إلى مكتب الشيرف ويلز هاورد وأخبرته بالحقيقة، وهي أن الأطفال والسيارة في قلب قاع بحيرة جون دي لونغ. بعد 9 أيام من الكذب والتمثيل على الناس، وأخيرا الأم هي الفاعلة. نعم يا أصدقائي، الأم هي الفاعلة، مصدر الأمان والحنان. خانت فطرتها وأنهت حياة أطفالها. على الفور توجهت الشرطة للبحيرة مع فريق من الغواصين للبحث عن السيارة، وفعلا وجدوها تحت عمق 15 قدم تحت الماء، وجثث الأطفال في حالة سيئة. رفضت الشرطة أن يرى الأب المكلوم جثث أطفاله المتحللة التي بقيت تحت الماء لمدة 9 أيام. Smith has been arrested and will be charged with 2 counts of murder in connection with the deaths of her children, Michael 3 and Alexander 14 months. The vehicle, a 1990 Mazda driven by Smith, was located late Thursday afternoon in Lake John D. Long near Union. 2 bodies were found in the vehicle's back seat. Identities are pending.
في 3 فبراير عام 1994 تم القبض على سوزان وتحويلها للتحقيق وسط هجوم الناس وشتمهم لها. She needs a psychiatrist. She needs something worse than that. I've never heard anything like this. This is the worst way. It hurts to know that somebody would do that to a young baby. She wouldn't have testified that she done it. They still would be looking for this suspect. And she could, have got away with it. I feel like the reason that she did that was because it was an easy way. طلبت الشرطة من سوزان أن تكتب اعترافاتها على ورق. كتبت سوزان في اعترافها أنها كانت تعيش أوقاتا عصيبة وتمر بمرحلة اكتئاب، فبعد أن أنهت عملها بعد ظهر ذلك اليوم ذهبت إلى حضانة الأطفال لتستلم أطفالها، ثم عادت مرة أخرى للشركة ومعها الأطفال للتحدث مع توم فيندلاي مرة أخرى، ثم غادرت الشركة متجهة للبيت بعد أن اشترت بيتزا للعشاء. وبعد العشاء كلمت صديقتها بالهاتف وأخبرتها بأنها قادمة لزيارتها. تركت البيت سوزان الساعة 9 مساء وراحت تدور بالسيارة هنا وهناك. استمرت بالقيادة حتى وصلت إلى شارع بحيرة جون دي لونغ. بقلب بارد ومشاعر متبلدة اقتربت من البحيرة، نظرت للأطفال النائمين بتبلد وأوقفت السيارة على مزلق القوارب باستخدام البريك اليدوي، ثم نزلت من السيارة وقامت بإنزال البريك وتركت السيارة تنزلق للماء. أنا متأكدة أن من قوة ارتطام السيارة بالماء استيقظ الأطفال وبدأوا بالصراخ، ولكن قلبها ومشاعرها الميتة لم تستجب حتى سكتوا للأبد، ثم انطلقت تمثل وباقي القصة نعرفها. قالت سوزان أيضا بأنها كانت تنوي قتل نفسها وتأخذ الأطفال معها، ولكنها غيرت خطتها في آخر لحظة، وبعد أن انزلقت السيارة إلى الماء أدركت ما فعلت، ولكنها قالت كان قد فات الأوان. قامت الشرطة بإعادة تمثيل الجريمة وتوصلوا إلى أنه كان مع سوزان 6 دقائق لتنقذ فيها الأطفال، ولكنها لم تفعل. راحت الشرطة تبحث أكثر في حياة سوزان الخاصة حتى وقعوا على رسالة توم فيندلاي الأخيرة التي أخبرها فيها أنه يريد أن ينهي علاقته بها، فهو لا يريد الزواج بامرأة متزوجة وعندها أطفال. قال أنا لا أريد أن أربي أطفال غيري. استنتجت الشرطة بأن سوزان قتلت أطفالها لتتمكن من الزواج من توم، وبالتحقيق مع توم قال أنا لم أطلب منها قتل الأطفال. One of those people, what would your decision be? I would say life in jail instead of death, because that would give her so much time to think about what she's done. I think that'd be the worst punishment for her. I think death's too easy. I want them to believe that somehow. تحدث الرئيس الأمريكي بيل كلينتون في ذلك الوقت مخاطبا الشعب الأمريكي قائلا ما فعلته هذه الأم بأطفالها كان مؤلم، هز الإعلام والمجتمع الأمريكي ويجب أن تدفع ثمن ذلك. في 6 نوفمبر عام 1994 كانت جنازة الأطفال الكبيرة وسط حشد كبير من الناس المتألمة. قام ديفيد بوضع الطفلين في نعش واحد كتب عليه أسماءهم. أما سوزان قد تم الحكم عليها بالسجن المؤبد مع إمكانية الإفراج المشروط عام 2024، وفي السجن خلال هذه السنوات فقدت سوزان الامتيازات لأن سلوكها كان مشين، فقد أدمنت المخدرات وأذت نفسها ومارست الرذيلة مع الحراس، ولكنهم قالوا بأنها بدأت تتصرف هذه الأيام بشكل جيد لأن عينها على الإفراج المشروط في عام 2024. انفصل ديفيد رسميا عن سوزان في مايو عام 1994.
ثم قام بعدها بتأليف كتاب عن حياته مع سوزان ذكر فيه كل ما مر به. بقي ديفيد بلا زواج حتى عام 2003، وفي لقاء معه بعد هذه السنوات قال: لم أكن قادرا على تخطي ما مررت به بسهولة حتى التقيت بتيفاني. قررت أن أعطي لنفسي فرصة جديدة. تزوج ديفيد للمرة الثانية وأنجب من زوجته تيفاني طفلان وهما سافانا ونيكولاس، وهو الآن يعيش حياة مستقرة ولا يزال يزور أضرحة أطفاله مايكل وأليكس للآن مع أطفاله الجدد. قصتنا خلصت. بتمنى قضيتي اليوم أعجبتكم. ما تنسوا الاشتراك بالقناة والضغط على الإعجاب. بشوفكم على خير مع قصة جديدة قريبا إن شاء الله. مع السلامة.